السلام عليكم مرحبا بكم في البودكاست ديال اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على لا كونفيونس اون سوا. اول حاجه غادي نطرحوا على راسنا شنو هي لا كونفيونس اون سوا. سي كوا كنقولوا شي واحد لاباس عليه عنده فلوس سي كونتيفيابل، مي لا كونفيونس اون سوا سي كوا؟ سي با كونتيفيابل، سي جوست en fait c'est un sentiment، احساس. كنحس براسي عندي ثقه في النفس او لا كنحس براسي ما عنديش ثقه في النفس. كاين دو بوين امبورطون. لو بروميير بوين سي ان بوين كي تري بوزيتيف، هو هذا الاحساس اني با كونديسيوني، بمعنى ماشي خص يكونوا فيا مواصفات باش معينه باش تكون عندي ثقه في النفس او لا ما تكونش عندي ثقه في النفس. نعطي ليكزامبل ديال شي واحد مريض، peu importe طويل قصير لاباس عليه قاري ما قاريش، الا كان لو كور ديالو مريض راه مريض. فيس فيرسا الا كان ان كور صحيح، peu importe غليظ رقيق طويل قصير كبير صغير، لو كور ديالو صحيح. يعني الصحه اني با كونديسيوني. سي لا ميم شوز بالنسبه لهذا الاحساس. هذا الاحساس اني با كونديسيوني، سا سي لا بون نوفيل. لا موفيز نوفيل سي كو هذا الاحساس il est facilement évaporable. كاين ناس اللي دغيا كتهرب ليه الثقه في النفس، وكاين ناس اللي كتكون عندهم ثقه في النفس ولكن في واحد سيغتان كونديسيون، في واحد لي مومون دوني كتهرب ليهم الثقه في النفس او لا كيهرب ليهم الاحساس ديال الثقه في النفس. شكون هو اللي مسؤول على هذا الاحساس؟ هما ريوسنا، سي موا ميم. اما انا كنقدر نجيب هذا الاحساس، واما انا واخا يكون عندي هذا الاحساس كنقدر بالتفكير ديالي نخليه يمشي ونخليه يهرب. لوبجيكتيف ديال اليوم هو اون فا فوار لا ميثود لا بلوز افيكاس باش يكون عندنا هذا الاحساس، هذا لو سونتيمون يولي ديفيسيلمون ايفابورابل، ما يمشيش. الوغ لا ميثود en fait il est très simple. الجزء الاول ديالها سي لا كونيسونس دو سوا et on va voir ça inchallah en détail. La deuxième partie c'est l'acceptation de soi. La troisième partie c'est l'estime de soi. عاد من بعد كتجي la confiance en soi. Alors هنا pour récapituler la confiance en soi كتبنى، ماشي كتجي وكتكون. خصنا نديرو شي حوايج، خصنا ندوزو من دي زيتاب باش نقدروا نبنيوها وتولي عندنا. غادي نبداو بلو بروميير بوين اللي هو لا كونيسونس دو سوا. مزيان، لا كونيسونس دو سوا خصني نشد واحد الورقه واحد ستيلو ونكتب شنو هما الحوايج الزوينين اللي فيا، شنو هما الحوايج الخايبين اللي فيا. بزاف ديال الناس كيجيهم هذا اكزرسيس سوي ديزولي بور التيرم، كيجيهم بهل ولا كيجيهم عادي كيفاش، واش انا ما كنعرفش راسي مزيان. مالوغوزمون بزاف ديال الناس ما كيعرفوش ريوسهم مزيان. on se pose pas les bonnes questions فاش كنبغيو نهضروا على ريوسنا. دير واحد التجربه بسيطه، يكونوا مع جوج ديال الناس يكونوا صحاب مثلا، وسول الاول قول ليه كي دايره الشخصيه ديالك، شكون انت، هضر لي شويه على راسك. غادي تلقى ايفا ماركي ان طون داغي باش يقدر يجاوب. مي باغ كونطخ الا سولتي لا ميم بيرسون، سولتي على صاحبه ولا على خوه ولا على شي واحد اخر، بالزربه غادي يجاوبك. يعني عنده او كريتيك فاسيل على لونتوراج ديالو، ولكن باش يهضر على راسو كتكون تري ديفيسيل. الوغ هنا خصنا نديرو لي فور، خصنا نجيو ونجلسو ونكتبو كريتيك شنو هما الحوايج اللي زوينين فيا. ليماج كاين مش كيقدر يبان ليه راسو سبع، اولا كاين سبع كيقدر يبان ليه راسو مش. malheureusement ça c'est la réalité, c'est la vérité. بحكم لا بتيت اكسبيريونس كو جي في الدومين ديال الكوتشينغ، كنلقى بانه بزاف ديال الناس كيكونوا عندهم بزاف ديال لي كومبيتونس وما كيعرفوهمش. فيس فيرسا كنلقى شي ناس ما عنده والو كيسحاب راسو واش عنده كلشي، واش هو داير كلشي. الوغ خصني نجلس مع راسي ونشوف شنو هما الحوايج كي بوزيتيف، الحوايج كي سون نيجاتيف وما فيها باس. فحالتي الا ما قدرتش ندير ليكزارسيس بوحدي، جو دوموند دو ليد لونتوراج ديالي، الوالديه، خوتي، صحابي، الناس اللي كيعرفوني، الاساتذه ديالي، الناس اللي خدامين معايا اكسيتيرا، بدون فاسون انديريكت ولا بدون فاسون ديريكت، باش نقدر نعمر
هاد الورقه ونعرف وتكون عندي نظره شامله على الشخصيه ديالي كيفاش انا داير. انا غادي نعطيكم ان اكزومبل. اون جون دوموازيل كو لا سيمين ديرنيير حاولت ندير انا وياها هاد ليكزارسيس. الوغ فاش قلت لها شنو هما الحوايج نيجاتيف جبدت ليا سله، وانا نقول لها شنو هما الحوايج بوزيتيف قالت لي ما كاينش. الوغ فاش بديت كنسولها لقيت بانه الى 20 ans il était toujours brillante في الدراسه ديالها، باقي كتقرا، كتكلم العربيه، كتكلم الفرنسيه، كتكلم لونجلي، يبارل ترو بيان لونجلي، كتكلم الكوريه وكتقرا الشينويه، كتهضر 20 ans كتقرا، كتعرف تهضر وتكتب وتقرا 6 ديال اللغات. سي انورم. هاد السيده راه عندها بوكو دو كاباسيتي وهي ما شايفاهمش بصحتها، لا فامي ديالها ميسورين، يعني il y a beaucoup de plans positifs ولكن حنا ما كيبانوش لينا، اولا هذيك السيده في هذيك لاستون تي ما كانوش كيبانوا لها الحوايج نيجاتيف. الوغ ليكزارسيس شنو هو كيخصني نعرف الحوايج بوزيتيف كيما كيخصني نعرف الحوايج نيجاتيف. اون فوا كندوز هذا ليكزارسيس كندوز لاكسبتاسيون دو سوا. الوغ لاكسبتاسيون دو سوا كاين بزاف ديال المراحل وبزاف ديال الميثود. اليوم غادي نانسيستي على حاجه واحده اللي هي لو باردون. تري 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 امبورطون لا من ناحيه باش نكون الثقه في النفس، ولكن لو باردون كيخليني نكون واحد الانسان سعيد جدا. لو باردون كيمسح المشاكل ديال الباسي، كيخليني حر في لانستون بريزون، وكيحل ليا المستقبل، كيحل ليا لو فيتور. لو باردون اول واحد كيخصك تسمح ليه هو راسك. في حالة الا كانوا عندك مشاكل افيك جو سي با موا افيك تي بارون، افيك تي فرير، افيك شي واحد في لونتوراج، كيخصك تحاول ودير مجهود باش تسمح ليه. الا عندك هز في خاطرك من ناحيه المجتمع او من ناحيه جو سي با لونتوراج، من ناحيه لا سوسيتي، كيخصك تسمح، لان اون فوا كتسمح كتحس براسك تو بيزيبل وكتقدر دوز للقدام. ولكن اول واحد كيخصك تسمح ليه هو انت. لاحظوا معايا، الا شي واحد دار لك شي حاجه خايبه ومن بعد جا طلب منك السماحه، كتقدر تسمح ليه دغيا. مي باغ كونطخ الا انت درتي شي حاجه خايبه وحكمتي على راسك، كتبقى كتعذب في راسك وكتعنف في راسك وكتكريتيكي في راسك اطول مده ممكنه، بحدك انت كتفكر هذيك لا سيتوياسيون وانت كتبوخ كتوبخ راسك باردون و كتعنفو. الوغ الحاجه الاولى في لاكسبتاسيون دو سوا هي كيخصني نجي ونقول الحاضر هو هذا هو لو كور ديالي، هادشي اللي عطاني سيدي ربي، هنا فين وصلت، لا فامي ديالي ما غاديش نبدلها، لا سوسيتي ديالي ما غاديش نبدلها، لونتوراج ديالي ما نقدرش نبدلو، يعني جو دوا لاكسبتي كوم إلي. اون فوا جو لاكسبت غادي نحاول الى هز في خاطري شي حاجه، جو في كومونسي باغ باردوني، جو في كومونسي باغ باردوني ا موا ميم. هذه هي الاولى. اون فوا كنساليو هاد ليطاب كندوزو ليستيم دو سوا. شنو هو ليستيم دو سوا؟ vu que ولينا كنعرفوا ريوسنا كاينه اون كونيسونس دو سوا، كتكون عندي اون ايماج على راسي في هاد ليطا اكطويل، مي كاينه واحد ليماج واحده اخرى هي ديال مو ايديال. بمعنى انا كيفاش داير دابا وكيفاش تشهيت نكون. الوغ ليستيم دو سوا شنو هو؟ هي المسافه ما بين انا كيفاش داير في هاد ليطا في هاد لانستون تي وكيفاش تشهيت نكون. او كور ديال كوتشينغ جو في بوكو دو كوتشينغ امبلوا، كنتلاقى مع مثلا نعطيكم ان اكزومبل كونكري، ان جون ما عندوش دبلومات بزاف وكيقلب على خدمه مزيان. فسولته قلت ليه فاش بغيتي تخدم؟ قال لي فاش ما كان. وانا نجي عنده قلت له ودي راه ما كايناش شي حاجه سميتها اش ما كان، قول لي شنو هو الحلم ديالك، كيفاش تشهيتي، شنو تشهيتي تكون؟ قال لي تشهيت نكون بيلوت. الوغ لو مسيو il n'a pas de diplôme, il a envie d'être pilote. صعيبه شي شويه، سي با فيزابل. يعني الصوره كيفاش هو داير والصوره كيفاش تشهى يكون بعيده. يعني شنو هو الريزولتا؟ هو il va pas passer à l'action، غادي يبقى كيحلم بانه تشهى يكون واحد الانسان اللي ماشي هو، il va s'arrêter là. ليكزارسيس فين كيتدار هو كيخصنا نقربوا المسافه ما بين انا كيفاش داير وانا كيفاش تشهيت نكون. باش نرجع ليكزامبل ديال لو جون اللي هضرنا عليه، فاش بقيت كنهضر معاه لقيتو بانه عز عليه القرايه وكيقرا الكتب بزاف وما كرهش يخدم في ليبريري في مكتبه. يعني دوكو سيتي فيزابل
vu que l'image كيفاش تشها يكون l'image كيفاش داير هو قريبه قدرنا نديرو ان بلان داكسيون وقدرنا ندوزو لاكسيون سي بيان اون فوا كندوزو لاكسيون شنو غادي يوقع فاش كنقربوا المسافه لان هنا فين كيكون ليستيم دو سوا في الصالح ديالنا اون فوا كنقربوا المسافه كندوزو لاكسيون هي اللي كتخلي يكون عندنا هذاك الاحساس ديال الثقه في النفس ولكن كاين واحد لانغريديون مهم جدا اللي هو لو باردون تعلمناه في الاول وقلناه في الاول فيو كو انا نقدر ندير اكسيون ما ننجحش فيها فيو كو انا كنقدر نباردوني راسي سي با غاف كنعاود ندير لاكسيون الاولى لاكسيون الثانيه لاكسيون الثالثه حتى كننجح اون فوا كنجح كتولي عندي الثقه في النفس غاس لهاد لاكسيون اللي نديرو نعاود هي اللي كتخلي تولي عندي الثقه ديال النفس. الوغ بوغ ريكابيتولي قلنا لا كونفيونس اون سوا كتبنى الحاجه الاولى هي كيخصني نعرف راسي الحاجه الثانيه ما نكذبش على راسي الحاجه الثالثه هي ناكسبتي راسي بحال هنا في الصوره كنشوفوا الا كنت مش سي بيان كنت سبع سي بيان مي ما نكونش مش ونتشهى نولي سبع ما يمكنش مي با كونطخ الا كنت مش وبغيت نولي انا هو احسن مش في هذاك القبيله ديالي سي تري بيان ولا كنت سبع وبغيت نكون انا هو احسن سبع سي بارفي يعني دوكو جو دوا ماكسبتي تيل كو جو سوي وتكون ليماج ديالي اكطويل وليماج اللي تشهيت نكون تكون قريبه وتكون لوجيك اون فوا كنفهموا هذا الكونسيبت وكنبداو فيه كتولي عندنا الثقه في النفس والاحساس ديال الثقه في النفس كيكون كبير. جيسبر كو البودكاست ديال اليوم كان انتريسون غادي تلقاو كاع لي بودكاست سور لا باج فيسبوك دو l'artisan de la réussite et je vous remercie et merci de partager et à très bientôt Inch'Allah.